يلي راكي هابله على الزواج وحاسباته العشق الممنوع وفيلم تتراكا، هذيك MBC 4. هذيك الحياة الحقيقيه، ملي تنوضي وانت تلمي في التقاشير، الحلاقم ينوضهم لك، القواطخ يخرجه لك. ملي تنوضي 12 ساعة وانتي واقفه، حطي القهوه، غسلي مواعين تاع قهوه، حطي فطور، غسلي مواعين تاع فطور، سيقي، غسلي القش، لمي، ستفي، واحد ما يشوفك. الشلافيط ينوضوا لك، والله واحد ما يشوفك. تنوي تريحي، تنوي تغلطي، تتكسلي، قاع يشوفوك. راكي تضلي متكسله، غلطي وقولي عييت. علاش راكي ديري؟ راكي تضلي متكسله. قشك هذاك اللي راه مطبق مستف ونقيش علو فيه ريحه شابه، هذاك ماشي désodorisant، هذيك انا اللي ما راني ندير والو. كي تدخل للبيت الراحة وتشم الريحة شابه وتشوف لافابو تشعل شعيل وسرابيتك مستفين، هذيك انا اللي نضل متكسله. كي تفطر.